لكن يجب أن ندعم بعضنا البعض. لذا عندما تبكين تحزنينني، عندما تبكين أبكي أنا أيضا. لقد سببت لك الألم فقط، وعرضت حياتك للخطر. كل ما فعلته في الماضي كان لأجل سعادتي، وأنت لا تدينين لي بشيء. حياتي بكل ما فيها مرتبطة بك يا ريشام، وإلا فلن يكون لها معنى. أشعر بنفس الشيء.